اليوم قال لك le 18 نوفمبر هو عيد الاستقلال، هذا كذوب لان ما فيش الاستقلال. قولوا، كونوا حقيقيين وكونوا واقعيين وقولوا عيد الاستعمار او نعيد الاستعمار، نعيد الاستعمار. البناية اللي خلتها الاستعمار رضي الله عنهم، لان الاستعمار هو اللي خلى شي حوايج هنا في الناظور، بحال شارع محمد الخامس اللي جا الاستعمار الجديد اللي استعمر الناظور من جديد. ها هما الشارع محمد الخامس لشهادة الناظوريين، كل شيء راه شوهوه. دابا بقات هذه المعلمة اللي هي الوحيدة اللي عند الساكنة ديال الناظور. دابا الا حيدتوا هادو واش غادي تخليو لينا؟ واش تخليو لينا الحمير اللي في الشوارع؟ واش تخليو لينا الجوطيه اللي حدا الحاج المصطفى؟ واش تخليو لينا الهراوات؟ واش تخليو لينا الاعتصامات؟ اشنو غادي تخليو لينا الا سديتوا هادي؟ واليوم اولاد القحاب كتكذبوا على هذا الشعب، عيد الاستغلال، عيد الاستعمار. اعيدوا الاستعمار، سميوها تعيدون الاستعمار على هذاك الشعب الحمار اللي استحمرتوا دين دمه، ما كيعرف حتى شي قلوه هذاك الشعب. Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador. En las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. الاستعمار ارحم منكم بكثير، والله الا الاستعمار كان عنده قرار معلن كيخدم خدمته على احسن وجه. الان الناس ديال الناظور اقولها بكل شجاعة، بكل شجاعة، ان الناس ديال الناظور يحنون الى الاستعمار. ملي كيشوف خوه في مليليه كيربح 1,400,000، كيشوف خوه في الاستقلال كيربح، نعم سيدي، كيمشي الصباط وكيمشي للسبيطار كينتظر 3 شهور باش يديروا له الفحص الطبي. تقولوا لي اليوم عندكم الاستقلال، عندكم القلاوي عيد الاستقلال، كتكذبوا على طباب ربكم. إن دين انت مغربي الزوامل ديال الملكية. واش هذه دولة؟ دولة ديال المعسكرات، دولة ديال البوليس، دولة ديال المخابرات. تفو على دين انت مغربي القحاب والشيخات القحبات، وحنا اليوم كتغني ليه سيدهم. انا عندي ندمكم، راكم غير عبيد في ارض الامازيغ. لان هاد العروبيين اللي استعمروا الناظور كتجيهم الغيرة من الامازيغيين، لان الامازيغ رمز ديال النضال، رمز ديال الوحدة. حنا اللي حررنا البلاد، وفين مشينا حنايا كنمسحوا الصباط. اللي ما حرروش البلاد هما اللي كيحكموا البلاد، نعرة الله عليهم الى يوم الدين. الله يعاون. Entre metí entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a doy toda la vez de paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! ¡Jesús! ¡Hay que hacer, hay que hacer ahora! Con los dos sacos de arroz. كاين شي دولة اللي كتمنع الناس باش ما يترحموش على الموتى ديالهم؟ كاين شي استعمار كثر من هذا الشيء؟ اخبث استعمار الى جا الناظور اش غادي يدير؟ غادي يحتل السواحل. ها هو ما هذا الشيء اللي دارت مارتشيكا، احتلت السواحل من هنايا حتى لكذا، سلامة دا المطار كامل 80 هكتار على عين كابن عديه. البوابري مسكين الا بغى يدير واحد ولا جوج الحجرات كيهودوا عليه بالمخازنيه والبوليس، وقف، ما كاين الماء، ما كاين الضوء. شوف فين هو الاستقلال، هذا هو الاستقلال. تفو على ملككم الزامل، وتفو على الحكومة القحاب وبرلمان الزوامل والبوليس القحبات قواويد fucking السعودية. إن عندي ربكم هذيك بلادي دين امكم وليا الشرف نتكلم عليها يا القحاب يحبوا وسيل الدين motherfuckers يا خرات الدنيا.